السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب قوة الآن، إكهارت تول. الدليل إلى التنوير الروحي. التنوير ما هو؟ لأكثر من 30 عاما اعتاد متسول الجلوس على جانب الطريق، عارضا كعادته قبعته الخاصة ليضع له الناس فيها النقود. وفي أحد الأيام كان رجل غريب يتمشى قريبا منه. أتعطيني بعض النقود؟ قال الغريب: لا أملك شيئا أعطيك إياه. ثم سأل المتسول: ما هذا الذي تجلس عليه؟ أجاب المتسول: لا شيء، إنه مجرد صندوق قديم أجلس عليه منذ زمن طويل. سأل الغريب: هل نظرت يوما ما بداخله؟ فأجاب المتسول: لا، ما قصدك من ذلك؟ لا يوجد شيء بداخله. رد الغريب وبإلحاح على المتسول: ألقي نظرة على ما بداخله. حاول المتسول فتح الغطاء بدهشة وتعجب. لم يكن يصدق ما رأته عيناه. صندوق مليء بالذهب. أنا هو ذلك الغريب الذي لا يملك شيئا يعطيك إياه، والذي يقول لك انظر ما بالداخل. ليس داخل أي صندوق كما ذكرته في القصة الرمزية سابقا، ولكن في مكان أقرب إليه بكثير، داخل نفسك. هؤلاء الذين لم يجدوا غناهم الحقيقي، الذي هو الفرح المشع للوجود وللأعماق، والسكينة الثابتة التي تأتي معه، أولئك هم الفقراء، حتى لو ملكوا الثراء المادي العظيم، لأن مظهرهم الخارجي يبحث عن فتات المتعة والإشباع. استخدمت كلمة الوجود، هل تستطيع شرح ماذا كنت تعني بذلك؟ إن الوجود سرمدي حاضر دائما في حياة الفرد، تحت أشكال لا تعد ولا تحصى للحياة الخاضعة للولادة والموت. والوجود على أي حال ليس داخلنا فقط، ولكنه عميق أيضا، مع كل شكل أكثر سرمدية، مثل الروح الخفية غير المنظورة وغير القابلة للخراب والتلف. ما العائق الأعظم لتجربة هذه الحقيقة؟ المطابقة مع عقلك تخلق ستارا مبهما غير شفاف للفهم، للعلامات، للصور، للكلمات، للأحكام. والتحديد الذي يعيق كل العلاقات الحقيقية إنه يقف بينك وبين نفسك، بينك وبين أصدقائك رجالا ونساء، بينك وبين الطبيعة، بينك وبين الله. العقل هو أداة جليلة ورائعة إذا استخدم بطريقة صحيحة، أما إذا استخدم بطريقة خاطئة فسيصبح أداة هدامة. ولكي نجعله على نحو مضبوط وصحيح ودقيق، فإن احتمالات استخدامه بطريقة خاطئة ستكون نادرة جدا. عادة أنت لا تستخدمه على الإطلاق، بل هو الذي يستخدمك، وهذا هو المرض. إنك تعتقد أنك عقلك، وهذا هو الوهم بحد ذاته، وبذلك ستكون تلك الأداة قد تغلبت عليك. لست متفقا تماما على أنه من الصحيح أن أفكر بأشياء كثيرة من دون هدف مثل أغلب الناس، ولكن ما زال باستطاعتي أن أختار باستخدام عقلي للحصول على أشياء كاملة، وهذا ما أفعله كل الوقت. إن حل الكلمات المتقاطعة أو بناء قنبلة ذرية لا يعني أنك تستخدم عقلك. وتماما كما يحب الكلب مضغ الطعام، يحب العقل أيضا غرس أنيابه في الصعوبات والمشكلات. ولهذا نجده يلجأ إلى حل الكلمات المتقاطعة وبناء قنبلة ذرية. لا يوجد لك أي اهتمامات في أشياء أخرى. دعني أسألك هذا السؤال: هل تستطيع أن تتحرر من عقلك كلما أردت ذلك؟ وهل وجدت زر الإغلاق؟ أنت جاد بإيقاف التفكير ككل؟ لا أستطيع، ربما فقط لدقيقة أو دقيقتين. إذن فالعقل هو الذي يستخدمك. إنك تطابقه من دون وعي، حتى إنك لا تعرف أنك عبد له. لقد تملكك دون أن تعرف ذلك، وبهذا ستأخذ شخصك المملوك على أنه أنت. البداية للحرية هي أن تدرك أنك لست الشخصية المملوكة. العقل
إن معرفة هذا يساعدك لملاحظة الشخصية. في اللحظة التي تبدأ بها مراقبة عقلك يصبح الحد الأعلى للوعي نشيطا. بعد هذا ستبدأ بإدراك وجود عالم واسع من الحرية. ماذا تعني بالضبط مراقبة العقل؟ من المحتمل أنك قد تقربت من بعض الناس المجانين في الشارع يتكلمون أو يدمدمون مع أنفسهم بطريقة جنونية. حسنا، ذلك ليس مختلفا كثيرا عما يفعله كل الناس الآخرون الطبيعيون، فقط إنك لا تفعل هذا خارج بيتك بصوت مرتفع. الصوت يعلق، يتأمل، يحكم، يقارن، يشكو، يرغب، لا يرغب، وهكذا. الطريق الوحيد للتحرر الحقيقي تستطيع أن تخطو الخطوة الأولى الآن. ابدأ بالاستماع إلى ذلك الصوت في رأسك كلما استطعت. ادفع بانتباه خاص إلى أي أفكار مثالية متكررة. هذه التسجيلات الصوتية التي ربما قد غرقت في رأسك لسنوات عديدة، وهذا ما أعنيه بمراقبة العقل، التي يمكن القول بطريقة أخرى: استمع إلى الصوت في رأسك، كن موجودا كشاهد حضور. هل ملاحظة أحاسيسنا مهمة مثل ما هي مهمة ملاحظة أفكارنا؟ نعم، اجعلها عادة لك أن تسأل نفسك: ماذا يحدث في داخل هذه اللحظة؟ سيأخذك هذا السؤال إلى الاتجاه الصحيح، ولكن لا تحلل، راقب فقط وركز. ستقول أنا أسأل: ماذا حول الأحاسيس الإيجابية مثل الحب والفرح؟ عادة هكذا لحظات قصيرة العمر، وعندما يستأنف العقل بسرعة نشاطه لصناعة الضوضاء، تلك التي نسميها التفكير، لا يمكن للحب والفرح والسكينة أن تزدهر، حتى يجب عليك أن تتحرر من هيمنة العقل. ليست حياة أي إنسان خالية من الألم والحزن بالكامل. أليس هذا سؤال نتعلم كيف نحيا من دونهما، أو على الأقل أن نتجنبهما؟ إن الجزء الأعظم من ألم الإنسان هو غير ضروري، إنه من اختلاقه، طالما العقل غير المراقب يدير شؤون حياتك. ذكرت الخوف كجزء من الألم العاطفي الأساسية في داخلك. كيف يظهر الخوف، ولماذا هناك الكثير منه في حياة الإنسان؟ وهل كمية معينة منه شيء صحي حقا لحماية النفس؟ للخوف أسباب عديدة: الخوف من الخسارة، الخوف من الفشل، من الأذى وغيرها، ولكن جوهريا كل الخوف هو خوف الذات من الموت، من الإبادة. بالنسبة للذات، الموت يحوم في كل زاوية. في هذه الحالة من مطابقة العقل، الخوف من الموت يؤثر في كل مظاهر حياتك، ويؤثر حتى على المظاهر الخارجية التافهة والأشياء الطبيعية، كحاجة ملزمة صحيحة في الجدل وجعل الشخص المقابل على خطأ دفاعا عن الوضع الذهني الذي تطابقت معه، هو مطابق للخوف من الموت. نمط آخر من الألم العاطفي الذي هو جزء جوهري من العقل الذاتي هو الإحساس الجاثم في العوز أو عدم الاكتمال، ولكونك غير كامل. إن معظم مطابقة الذات الشائعة، تلك التي تتعلق بالمهنة أو العمل التي تعمله، الرفعة والمركز الاجتماعي، الثقافة والمعرفة، المظهر الجسدي، قابليات ومهارات خاصة، العلاقات، السجل الشخصي والعائلي، نوع الإيمان والمعتقد السياسي، القومية والعرق، الديانة، وبقية المطابقات المتراكمة. ولا شيء من هذه أنت. أطلب منك أن تصدق أن هويتك لا يمكن أن تجدها في أحد هذه الأشياء. سوف تعرف الحقيقة بنفسك. الموت سيعري كل تلك الأشياء التي لا تجد فيها نفسك. إن سر الحياة هو مت قبل أن تموت، وستجد أنه ليس هناك موت. أعتقد أن الزمن ثمين جدا، ونحن نحتاج أن نتعلم كيف نستخدمه بحكمة بدلا من ضياعه. الزمن ليس ثمين على الإطلاق، لأنه مجرد وهم وسراب. وما نلاحظ أنه ثمين هو ليس الزمن، ولكن هو ذلك الذي يلوح خارج الزمن، الآن، اللحظة الحاضرة، وهذا هو الثمين فعلا. وكلما ركزت على الزمن، ماض أو مستقبل، افتقدت الآن، اللحظة الحاضرة، التي هي أثمن شيء في الوجود. هل سبق لك أن جربت، عملت، فكرت أو شعرت بشيء خارج الآن؟ هل تعتقد أنك ستفعل؟ هل من الممكن لأي شيء يحدث أو يكون خارج الآن؟ الجواب واضح بالتأكيد. لم يحدث شيء أبدا في الماضي، لقد حدث الآن. لا شيء سيحدث في المستقبل،
سيحدث في الآن. ما تعتقده كماض هو تتبع الذاكرة المخزونة في العقل الخالق والمكون للآن. عندما تتذكر الماضي ستفعل تتبع الذاكرة، إنك تفعل ذلك الآن. وما المستقبل إلا تصور وتخيل للآن، عرض لصور العقل. وعندما يأتي المستقبل فإنه يأتي كالآن. وعندما تفكر في المستقبل فكأنك تعمله الآن. لا وجود حقيقي للماضي والمستقبل. إن كل جوهر طائفة الزن، وهي طائفة بوذية يابانية، يكمن في المشي على طول حد الشفرة للآن. ولكي يكون الحاضر مطلقا جدا وكاملا جدا، حيث لا مشكلات، لا معاناة، لا شيء سوى من أنت في جوهرك، يستطيع البقاء فيك في الآن وفي غياب الزمن. يستطيع البقاء فيك في الآن وفي غياب الزمن. كل مشكلاتك ستتلاشى. إن المعاناة تحتاج إلى الزمن. الآن هي أيضا مسألة مركزية في تعاليم الصوفية، وهي إحدى المذاهب الإسلامية. وللمتصوفة قول مأثور: إن الصوفي هو ابن الزمن الحاضر. والرومي الشاعر الكبير ومعلم الصوفية يصرح: الماضي والمستقبل يحجبان الله عن بصرنا، أحرق كلاهما بالنار. إن كل السلبية تتسبب عن طريق تراكمات الزمن النفسي وإنكار الحاضر. عدم الطمأنينة والاكتئاب والشر النفسي، الإجهاد والقلق، كل أنواع الخوف تتسبب عن طريق وفرة المستقبل والحضور غير الكافي. الذنب والندم، الامتعاض والحسرة، الحزن والمرارة، وكل أشكال عدم الغفران تتسبب من وفرة الماضي وعدم كفاية الحضور. معظم الناس يجدون أنه من الصعب الإيمان بأن تحرير حالة الوعي بالكامل من كل أنواع السلبية حالة ممكنة. ومع ذلك فهذه هي حالة للتحرر التي تشير إليها التعاليم الروحية كافة. إنه وعد للخلاص، ليس في المستقبل الواهم، بل هنا بالضبط والآن. إذا كنت في حالة طارئة بين الحياة والموت، سوف تعرف أن ذلك لم يكن مشكلة، لأن العقل لا يملك الوقت ليخدعك ويجعل منها مشكلة. في الحالة الطارئة الحقيقية العقل يتوقف. ستكون حاضرا في الآن بالكامل، وشيء ما لا حدود له وقوي جدا هو الذي يتحكم بك. في تلك الحالة من الكمال، هل ما زلنا قادرين أو راغبين للوصول إلى الهدف الخارجي؟ طبعا، ولكن لن يكون عندك توقعات وهمية بأن كل شيء أو كل شخص سينقذك أو يجعلك سعيدا في المستقبل. لا تطالب بتلك الحالات والأماكن أو الناس الذين يجعلونك سعيدا، وبعدها تعاني عندما لا يتعايشون مع توقعاتك. كيف نتحرر من التعاسة؟ إذا اتخذت أي خطوة ترك أو تغيير الحالة، أسقط السلبية أولا وجميعها إذا أمكنك. أي خطوة تتخذها أفضل من عدم اتخاذ أي خطوة، خاصة إذا كنت ملتصقا بحالة التعاسة لفترة طويلة. فإن كانت غلطة فهي على الأقل تعلمك شيئا ما، وفي كل الحالات فهي ليست غلطة. ولكن إذا بقيت ملتصقا بها فإنك لن تتعلم شيئا. هل هناك شيء ما عليك أن تعمله ولم تعمله؟ انهض واعمله الآن. اقبل تماما عدم فعاليتك وكسلك وجهلك في هذه اللحظة، وإن كان هذا اختيارك اذهب إليه بالكامل، تمتع به، كن متكاسلا قدر المستطاع. فإذا ذهبت إليه بالكامل وبوعيك سرعان ما ستخرج منه، أو ربما لا تخرج. في جميع الحالات هناك صراع داخلي، لا مقاومة ولا سلبية. هل أنت مجهد مشغول جدا للوصول إلى المستقبل وتجعل من الحاضر مجرد وسيلة للوصول إلى هناك؟ إن سبب الإجهاد هو أنك هنا وتريد أن تكون هناك، أي أن تكون في الحاضر وتريد أن تكون في المستقبل. إنه لتمزيق بحد ذاته. هل يأخذ الماضي جزءا كبيرا من انتباهك؟ هل تتكلم أو تفكر به سلبا أو إيجابا؟ هل هو أعظم شيء أنجزته؟ تجاربك ومغامراتك؟ هل نتاج تفكيرك ما زال يخلق الذنب والغضب والندم والأسى والشفقة على النفس؟ إنك لا تقوي وتعزز الشعور الكاذب للنفس فقط، بل تساعد على تعجيل تقدم العمر الجسدي.
عن طريق ترسبات وتراكمات ماضيك النفسي. ولكي تتأكد من صحة هذا الشيء عليك ملاحظة من حولك والذين لديهم الميل والنزعة القوية للتشبث بالماضي. اقضي على الماضي في كل لحظة، إنك لا تحتاج إليه. أشر فقط إليه عندما يتعلق الأمر بالحاضر. اشعر بقوة هذه اللحظة والامتلاء بالوجود. اشعر بحضورك. هل أنت قلق؟ هل عندك عدة أفكار؟ ماذا يحدث إذن؟ إنك تتطابق مع عقلك الذي يظهر نفسه كحالة تصورية للمستقبل ويختلق الخوف. لا يوجد طريق يجعلك تكافح مع هكذا حالة، لأنه ليس لها وجود. إنها شبح ذهني. إنك تستطيع إيقاف هذا التآكل والفساد الحياتي، وذلك عن طريق تقدير اللحظة الحاضرة. انتبه إلى أنفاسك. اشعر بالهواء يتدفق داخلا وخارجا من جسدك. هل أنت منتظر اعتيادي؟ كم أمضيت في حياتك تنتظر؟ وما أدعوه انتظار ميزان صغير، كالانتظار في صف دائرة البريد أو محطات انتظار الحافلات أو في المطار، وانتظار شخص ما للوصول أو الانتهاء من عمل وغيرها. انتظار الميزان الكبير هو تطلعك لقضاء العطلة أو الإجازة القادمة لعمل أفضل. للأطفال حين يكبرون، للعلاقة الحقيقية الهادفة حين تأتي، للنجاح، لعمل ثروة، لأن تكون مهما ومتنورا. إنه من غير الشائع للناس أن يمضوا حياتهم كلها منتظرين للبدء في الحياة. الانتظار هو حالة ذهنية تعني بالأساس أنك تريد المستقبل. إنك لا تريد الحاضر. إنك لا تريد ما حصلت عليه، ولكنك تريد ما لم تحصل عليه. مع كل أشكال الانتظار فإنك تخلق صراعا دائما بين هنا والآن، وعندما لا تريد أن تكون هنا وإنما تريد أن تكون في المستقبل، فإن هذا يقلل من نوعية وأهلية حياتك ويجعلك تخسر الحاضر. أستطيع أن أرى الحقيقة لما تقول، ولكن ما زلت أعتقد بأن علينا أن نمتلك هدفا في رحلة حياتنا، وإلا سوف ننجرف، والهدف يعني المستقبل، أليس كذلك؟ كيف لنا أن نتكيف مع عيشنا في الحاضر؟ عندما تكون في رحلة بالتأكيد إنه من المفيد أن تعرف إلى أين أنت ذاهب، أو على الأقل معرفة الاتجاه الذي تسير فيه. ولكن لا تنسى الشيء الوحيد الحقيقي حتما حول رحلتك هو الخطوة التي تخطوها في هذه اللحظة، وهذا هو كل المطلوب. كذلك من المحتمل أن تفشل بالكامل في هدفك الخارجي، ولكن في الوقت ذاته تنجح في هدفك الداخلي، أو العكس تماما، وهو على الأغلب الأكثر شيوعا: الغنى الخارجي والفقر الداخلي، أو تربح العالم وتخسر روحك، كما تقول تعاليم السيد المسيح. وأخيرا فإنه من المؤكد بالطبع أن كل هدف خارجي سيحكم عليه بالفشل عاجلا أم آجلا، وببساطة لأنه معرض لقانون زوال كل الأشياء. بقيت تتكلم عن حالة الحضور باعتبارها مفتاح. أنا أعتقد أنني أفهمها فكريا، ولكني لا أعرف إن كنت قد جربتها حقيقة أبدا. أنا أتساءل، هل هي كما اعتقدتها أم هي شيء مختلف تماما؟ لقد لجأ معلمو الزين لاختبار درجة حضور طلابهم بالزحف ببطء خلفهم وضربهم فجأة بعصا. يا لها من صدمة! فإذا كان الطالب في حالة من الحضور التام واليقظة والانتباه، فإنه قد لاحظ معلمه يأتي من خلفه ويستطيع إيقافه أو التنحي جانبا لتفادي الضربة. ولكن إذا ضرب فيعني أنه غارق في التفكير الذي يمكن من القول إنه غائب غير واع. لقد قلت إن المطابقة مع شكلنا البشري هي جزء من الوهم. إذن كيف يستطيع الجسد الشكل البشري أخذك لإدراك الذات؟ الجسد الذي نراه ونلمسه يستطيع أخذك للذات، ولكن ذلك الجسد الظاهر والملموس ما هو إلا قشرة خارجية أو مجرد إدراك محدود ومشوه لحقيقة أعمق هي الجسد الداخلي. ما العلاقة بين الحضور والجسد الداخلي؟ إن جسدك الداخلي هو الارتباط مع غير الظاهر، وهو في مظهره الأعمق غير ظاهر، المنبع الذي منه ينبعث الوعي كالنور المنبعث من الشمس. إدراك الجسد الداخلي هو وعي يتذكر مصدره فيعود إلى المنبع.
إدراك الجسد الداخلي له منافع أخرى في العالم البدني. أحد هذه المنافع هو أهمية إبطاء شيخوخة الجسد البدني، حيث أنه من الطبيعي أن يبدو الجسد البدني بالتقدم بالعمر، حتى ولو كان ذلك بسرعة معتدلة، فإن الجسد الداخلي لا يتغير مع الزمن. إنك قد تشعر به أكثر عمقا وتكون أكثر اكتمالا. فإن كنت في 20 من عمرك الآن، فإن حقل الطاقة لجسدك الداخلي سيشعر الشعور نفسه حتى لو كنت في 80 من عمرك، سيكون تماما نابضا بالحيوية والنشاط. المنفعة الأخرى لهذه الممارسة في العالم البدني هي التقوية الكبيرة لجهاز المناعة التي تحدث عندما تقيم في الجسد. وكلما جلبت وعيا أكثر داخل الجسد، كلما أصبح جهاز المناعة أقوى. يحب الجسد انتباهك، وهو أيضا شكل فعال من الشفاء النفسي. معظم الأمراض تزحف إليك عندما لا تكون حاضرا في جسدك، فإذا كان رب البيت غير موجود في البيت، فكل الشخصيات الضالة والمشبوهة ستقيم هناك. وعندما تقيم في جسدك، فسيكون من الصعب دخول الضيوف الثقلاء. ليس فقط جهاز مناعتك البدني سيصبح قويا، جهاز مناعتك النفسي سيتعزز بقوة كذلك، وهذا الأخير سيحميك من حقول القوة للأحاسيس الذهنية السلبية. يوجد دواء فعال وقوي وبسيط للشفاء النفسي، تستطيع استعماله عندما تشعر بحاجة لرفع وزيادة جهاز مناعتك. إنه فعال جدا، لا سيما إذا استعملته عند الشعور بأول علامة للمرض، كما أنه يعمل أيضا مع الأمراض التي تحصنت بالفعل في فواصل متكررة وبتركيز كثيف. عندما تكون غير مشغول لبضع دقائق، وخاصة آخر الليل قبل أن تستغرق في النوم، وأول شيء في الصباح قبل أن تستيقظ، أغرق جسدك بالوعي. أغمض عينيك، تمدد على ظهرك، اختر أجزاء مختلفة من جسدك لتركيز انتباهك لفترة قصيرة. أولا يديك وقدميك وذراعيك وساقيك وصدرك ورأسك. اشعر بطاقة الحياة داخل تلك الأجزاء بكثافة أكثر بقدر ما تستطيع. ابق مع كل جزء لمدة 15 ثانية أو أكثر. بعدها دع انتباهك يجري خلال الجسد كالموجة لعدة مرات، من قدميك إلى رأسك وبالعكس، وهذا يتطلب فقط دقيقة أو أكثر. بعد ذلك اشعر بجسدك الداخلي بأجمعه كحقل وحيد للطاقة. تمسك بذلك الشعور للحظات. كن حاضرا بكثافة خلال هذا الوقت، حاضرا في كل خلية من خلايا جسدك. لا تهتم إذا نجح العقل في بعض الأوقات بسحب انتباهك خارج الجسد وخسرت نفسك في بعض الأفكار. وحالما تلاحظ أن ذلك حدث، عد بانتباهك فقط إلى الجسد الداخلي. أحيانا عندما يكون عقلي فعالا جدا، فهو يكتسب قوة دافعة لا مثيل لها، وأشعر بجسدي الداخلي. يحدث هذا على وجه الخصوص عندما أقع في شباك أنماط من القلق والكآبة. هل لديك أي اقتراح؟ في أي وقت تجد أنه من الصعب عليك أن تكون في تماس مع الجسد الداخلي، يكون أسهل عليك أن تركز على أنفاسك أولا. الأنفاس الواعية التي هي دواء فعال وقوي إذا سارت في الاتجاه الصحيح، سوف تضعك تدريجيا في تماس مع الجسد. اتبع النفس مع انتباهك كلما يتحرك داخل وخارج جسدك. تنفس في الجسد، واشعر بجوفك يتمدد ويتقلص بخفة ورشاقة مع كل شهيق وزفير. وإذا وجدته سهل التصور، أغمض عينيك وشاهد نفسك محاطا بالنور، أو مغمورا في جوهر مضيء، بحر من الوعي. بعد ذلك تنفس في ذلك النور. اشعر بذلك الجوهر المضيء يملأ جسدك ويجعله مضيئا أيضا. بعدها تدريجيا ركز أكثر على الشعور أنك الآن في جسدك. لا تكن في اتصال مع أي تصور
أو خيال. إذا كان شخص ما في حالة مرض شديد ولديه تقبل تام لشخصيته ومستسلم لمرضه، ألا يمكن أن نتخلى عن رغبته في استعادة عافيته؟ الاستسلام هو قبول داخلي لما هو من دون أي تحفظ. نحن نتحدث عن حياتك هذه اللحظة، وليس عن شروط أو ظروف حياتك، ليس ما أسميه حالات حياتك. فيما يتعلق بالمرض، المرض جزء من حالة حياتك، وهكذا فله ماض وله مستقبل. الماضي والمستقبل يشكلان سلسلة غير منقطعة ما لم تنشط قوة الآن المستردة عبر حضورك الواعي. كما أنه لا مشكلات في الآن فلا مرض أيضا. إذا نظرت في المرآة ولم تحب ما رأيت، فقد يصيبك الجنون لتهاجم الصورة في المرآة. هذا بدقة ما تفعله عندما تكون في حالة اللا قبول، وبالطبع إذا هاجمت الصورة ستهاجمك. إذا قبلت الصورة مهما كانت، إذا أصبحت ودودا تجاهها، فلا يمكنها إلا أن تصبح ودودة تجاهك. هذه هي كيفية تغيير العالم. كن خيميائيا، حول المعدن الأساسي إلى ذهب، المعاناة إلى وعي، الكارثة إلى تنوير. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.